غنتكلم على واحد المجال سهل، وهو انه اليوم مثلا في مجال ديال الاشكاليه ديال الماء، انه اولا واجهنا الظرفيه ديال الجفاف اللي كانت بحال اللي قال الاخ صديقي، هي جفاف من 1940 ما شفناها في المغرب. ثانيا اننا وبالتالي الحمد لله وشفتوا ما كانش المشكل ديال اللي كنا تنعرفوا مظاهرات العطش، ما عشناش في الصيف الماضي بفضل المجهودات اللي بدلنا، بفضل الاستباقيه اللي كانت والتدابير اللي خديناها بالنسبه لكل الاحواض المائيه المتضرره. ثانيا كذلك اننا اشتغلنا واعطينا انطلاقه للعديد من المشاريع المهيكله، من بينها بالنسبه لتحليات المياه يمكن نقول لكم بان ان شاء الله هذا الشهر بالنسبه لاسفي وبالنسبه للجديده غيمكن يستافدوا من تحليات المياه، وهذا امر مهم لان غيقلل من الضغط في هذا الاطار. وطلقنا كذلك واحد الامر اللي هو اساسي، وتنشكر كذلك هذا في اطار التوجهات اللي جا بها جلاله الملك في الافتتاح ديال البرلمان في الدوره ديال اكتوبر، اللي وضع واحد الخريطه الطريق، وهو النقل كذلك ديال المياه اللي تنعتبروا تنسميوها طرق سيار المياه، اللي انطلقت الحمد لله واللي غتكون جاهزه في الصيف ديال هذه السنه. شوفوا هذه 20 سنه وحنا تنتكلموا على هذا الموضوع، راه حققنا في اقل من سنه ونص، وهذا تيبين كذلك التحول اللي ماشيين فيه، زياده على الخريطه الطريق اللي وضعها جلاله الملك واللي هي فيها التركيز على ما هو مرتبط بالحلول الهادفه بحال تحليه المياه، بحال معالجه المياه العادمه، بحال ما هو مرتبط كذلك بالاقتصاد في الماء، وما هو مرتبط كذلك بالنسبه ديال الحفاظ على الفرشان المائيه والعقد الفرش اللي وقعنا عليها مؤخرا في العديد من المناطق.